بنات طبعا وخرت الچرباية ومسحت جوا الچرباية ونظفتها، okay. بس خليت ذني عليهن على مود بس اكمل شو اسمه مسح القاع وارجعهن مكانهن، okay. هنا شنو عندنا بنات؟ هنا عندنا دفتر الملاحظات وهاي الورق مال الملاحظات، وعندنا سماعات كلهن بكل انواعهن، زين. وهنا عندنا مال تأشيرات لما اقرا، وبعد شنو هنا اكو همينه قلم وتسبيحه وهذا ال phone هيك يعني، okay. اما هنا شنو؟ هنا الميز تواليت، خليت هنا المناظر ما طلعوا، المناظر همينه مال حماية مال عين. هنا المرطبات، يعني هاي هنا مال عناية، okay. هسه شوفكن هنا ما انطي، okay. هنا خليت الاشياء اللي استخدمها يوميا، تمام. وهذا الميك اب كله هنا شديته، تشوفون شديته بلا. المهم بنات شوفون يعني هاي الاشياء اللي انا استخدمها، العطور، السبلاشات، المرطب، كلهن. المهم هسه نجي على المجر الثاني، صبرا. المجر الثاني اللي هو بيه مسكات وعطور همينه، وهناك لوشنات ومال عناية وهالسوالف همينه. نجي على المجر الاخير، هنا الكفرات، وهناك صبغ اظافر، هناك الاشياء مال ساعات وهاي السوالف. المهم كلهن همينه رتبتهن، زين. هاي هنا مال صلاة وتربة والقرآن همينه خالته هنا، زين. Hey, where'd the beat go? لا تنحني مثل البشر، حياتي لا ضل القمر، صوتك صدى.